الله الرحمن الرحيم. ازيكم يا جماعة، يا رب تكونوا بخير وتكونوا كويسين. هنبدأ دلوقتي إن شاء الله السلسلة بتاعت الفيديوهات اللي بتتكلم عن تحليل أسواق المال. مبدئيا أنا محتاج الناس تعرف إن الموضوع طويل، وإن هو تراكمي، وإن هو إن شاء الله مش هيكون لا بشكل ممل ولا التفاصيل اللي فيه بعيدة عن مجال، لأن هو في الأول وفي الآخر اللي إحنا هنبدأ نعمله ده هو مرتبط بكل مجالات الحياة. لما انا بدات اطلع الفيديوهات كنت دايما بكلم الناس ان انت الاقتصاد موضوع مهم في حياتك، لانك لو ما فهمتهوش هو بيفهمك لوحده. مع الوقت الناس بدات تستوعب قيمه المال، التضخم، المعروض النقدي، حاجات كتير اثرت في حياتهم وفي تجارتهم اللي هم كانوا شايفينها بعيده كل البعد عن الاثر ده في وقت لما كانت الامور دي مستقره. بمعنى او باخر ان هم حسوا بقيمه فهم الاقتصاد، وانه ازاي ممكن يكون ضروري لاستيعاب كتير من امور الحياه والتعامل معها. هو انا شفت الكلام ده بالمناسبه في رسائل كتبها ناس ليا من دلوقتي وزمان بالمناسبه، ودي كانت من اكتر الحاجات اللي بتسعدني وبتاكد لي ان احنا بنقدم للناس رساله يا رب تكون دايما نافعه ومفيده. النهارده احنا هنبدا الاول التقديم بفهم اهميه الشرطات في حياتنا. الشرطات اللي هي الرسومات البيانية، ومعاها بيبقى الجداول. الاتنين دول بشكل أو بآخر هم نظرة إحصائية لمجموعة من البيانات المضطربة. بمعنى إيه؟ بمعنى البيانات اللي لو جات لك بشكل فردي ممكن ما تستوعبش منه صورة، لكن لما تجمعها في شكل منظومة وتبدأ تترسم قدام عينك أو تتحط في جداول ليها ألوان معينة بتوضح زيادات أو نقص أو تحسن في الحركة أو عدم تحسن في الحركة. لأن بالضرورة مش معنى إن حد عمل يوم جيد أو أداء جيد في لحظة معناه إنه جيد في المقابل. الحقيقة إن اللي بيخلي الناس جيدين هو الاستمرارية، والاستمرارية دي ما تنفعش تتقري من بيان واحد. من أكتر الأمثلة اللي مرتبطة بالناس وبادئين يحسوا بيها بالموضوع ده مجال الكورة. يعني مجال كرة القدم متحول من ان الكورة كانت بتتلعب عبارة عن 11 لعيب بينقلوا الكورة على الواقف نتيجة لعدم وضوح وظائف مركزية أخرى للناس. أيام زمان احنا لما كنت أنا بلعب هوكي، أنا كنت في فريق الشرقية الهوكي، وخدت معاهم بطولات جمهورية ولعبت معاهم لفترة مش قليلة، وبفتخر جدا بالموضوع ده في حياتي دايما. آه، كان في بدايه تطوير اداء ان انت ما تبقاش ثابت في مكانك وتتحرك وتاسست وتوفرلاب لزميلك والكلام ده، وان ده بدا يدخل في حسابات تقييم اللعيب الجيد، مش اللعيب المهاري او صاحب المهاره الواحده او اللي بينقل الكوره بس هو الموضوع الجيد، لكن مجمل الامكانيات اللي بيحصل عليها اللعيب. بنشوف دلوقتي اللعيب الهداف بيتحسب بالجون وبالاسيست. بنشوف دلوقتي الحركه، المدى الحراري للحركه اللي بيتقاس مع اللعيبه. اللعيب دلوقتي بقى بيتراقب بالكامل عشان يتعرف الاماكن اللي بيغطيها، يتعرف الاداء بتاعه، يتعرف كام باص بيتم، كام واحد بيتم بشكل سليم وكام واحد بيتم بشكل سيء. كل ما المعدلات دي بعد كده بتترسم قدام الكوتش اللي هو تقريبا غيروا اسمه بعد كده لمانجر، انا افتكر الكلام ده كان من فتره، لانه بدا يدير المشهد فبدا يحتاجوا ان هو يبقى مانجر، وبناء عليه كمدير بيحتاج ان هو يقيم بعيد عن العواطف الخاصه بيه اللي ممكن تخلي شكل لعيب جماليا افضل من لعيب، والعواطف الخاصه بالجمهور اللي ممكن يكون بيحب لعيب رغم انه ممكن يكون الانتاجيه بتاعته الاجماليه للفريق ليست على ما يرام. وبناء على كده بيودينا الكلام ده لفهم كتير من الامور في حياتنا، ان اللي بيتم في الكوره اللي هي المفروض انها لعبه كانت بسيطه وتحولت لاداره كامله. ضيف بقى على كده تقييم العقود وتقييم اللاعبين وتقييم ال الارباح اللي جت من نقل لعيب للعيب، اللي بناء عليه انت ممكن تلاقي لعيب بيتشري لاسباب ماليه بعيد كل البعد كمان عن الحاله الفنيه اللي ممكن يضيفها لناديه او اللي هو يكون عليها اصلا. آه، او لاغراض تسويقيه زي النقله اللي كانت بتتم من بعض اللعيبه للسوق السعودي في الفتره اللي كانت السعوديه بتحاول تسوق لسوقها. حاجات كتير بتبص عليها اكتر بكتير جدا من رقم واحد او فاكتور واحد في الرؤيه البيانيه ورؤيه الجداول. رؤيه الجداول دي تطورت مع الوقت وهي مهمه جدا في حياتك.
التطور بس الاول ان احنا عشان انا هختصر الحاجات اللي مش هتفيدنا عمليا، ودي نقطه مهمه انا هشتغل بيها. ادي بس عليها معلومه، لكن انا بتكلم عليها بعد كده بالتفصيل لا، لان انا اللي بشتغل بيه هو او اللي هقول لك عليه ان هو فعال، هو ده اللي بقول لك عليه روح شوفه او كمل بيه. لكن اللي غير فعال حد هنت عليه كنوع من الامانه في المعرفه، ان انت بعد كده لو انت عايز تعمق معرفتك ده موضوع يخصك. في اسواق المال في اكتر انواع من نوع من طريقه الرسم البياني معروفين. هم حوالي 6 انواع بشكل اشكال مختلفه، كل واحده منها بيبقى ليها مفهوم غير التاني. الكيرف طبعا او الخط المستقيم ده واللاين واحد اساسي منهم. في حاجه طبعا البار شارت والكاندل ستيك. الكاندل ستيك اللي هو الشموع اليابانيه هو الموضوع الاهم عندنا، وهو اللي احنا هنتكلم عنه في الفيديو الجاي، الاول عن تاريخه وبعد كده نبدا نتكلم عن تفاصيله. وفي بعد كده حاجات زي البوينت اند فيجر اللي هي بتقيس الحركه السعريه بس، وحاجه تانية كده كانت زيها. آه، ده النوع الاساسي اللي بيقيس حركه الاسعار في الاسواق. طبعا بعيد عن ده قياس حاجات تانية في الاسواق غير الاسعار، لان لما بعرض عليكم السيستم برضو اللي انا باذن الله خلاص في التفانيش بتاعته، هتلاقي نفسك محتاج انواع معينه من الشرطات عشان تقدر تستوعب بيانات معينه، لانك لو غرقت في البيانات والتفاصيل عمرك ما هتوصل لنتيجه تذكر. فزي ما بدأنا الفيديو واتكلمنا ان هو مهم للاقتصاد ومهم لمجال عمل، وشفنا مجال الكوره، فانت بناء عليه لازم تبص للمجال اللي انت موجود فيه في حياتك، وتشوف انت هتستفيد ازاي من معرفه الرسوم البيانيه والقدره على قرايه ال- الجداول. بالمناسبة كمان في مهارة مهمة بتبقى محتاجينها في المعرفة، اللي هي مهارة عرض البيانات وعرض الجداول. انا عارف طبعا ان احنا في زمن الاي اي اللي دلوقتي بقى بيعمل كل حاجة بشكل صناعي، لكن كان واحدة من المهارات الأساسية اللي كنا بنتعلمها لما كنا في فايزر، واللي هي أثرت كتير في قدرة الواحد على إن هو يقدم بيانات حتى بأقل فيجواليزيشن ممكن من غير ما يبقى معاك معروض، هي البرزنتيشن سكيلز. وكان واحده اساسيه من طريقه عرض البرزنتيشن سكيلز لما تيجي تتكلم طريقه المهارات اللي هي التقديم، كان لما تيجي تعرض جدول او كنت تيجي تعرض تيبل، فان انت لازم تعرض الاول ابعاد الحاجه قبل ما تروح تشاور عليها. حاجات بسيطه كان بيعملها بعض الناس وناس ما بتعملهاش، بتفرق كتير في طريقه التقديم. فانك تقرا خط الجدول، فتقول ده البيان الاولاني ده التاني، واحنا محتاجين نقرا ايه منه ومحتاجين نشوف منه، وتروح قايل البيان. بيفرق كتير جدا عن طريقه العرض، انك تعرض البيان فالناس ما تبقاش مستوعبه او شايفه انت عايز ايه. ادخال انيميشن او حركه على الموف اللي انت شايف فيها التاثير بيخلي العين تنجذب بشكل كبير. وتخيل الانيميشن ده مش بيتعمل غير لما يكون في حركه حصلت في البيانات، بمعنى ان بيان قبل او بيان بعد عشان منه تقدر تستوعب الامور. فبالتالي القراءات التاريخيه او التغيرات اللي بتتم كتير بتبقى اهم من الحركه الواحده. نرجع تاني للكوره عشان هي بتوضح بشكل كويس انك لما تلاقي لعيب واخد سبرنت بشكل جميل مثلا، مندفع لمسافة طويلة وبسرعة كويسة، فأنت ممكن المشهد الواحد ده يديك إيحاء بأن ده كل الجمال اللي موجود في الأسواق اللي في الكورة بيمتلك هذا اللعيب. لكن لو لقيته بعد كده نفسه قصير وبيشحر ومش قادر يكمل، فبتكتشف ان هو المشوار اللي عمله ده ممكن يكون آه، كشفه مش فاده، وبالتالي عنصر اللياقة البدنية مهم جدا في قياس عدد المرات اللي هيتحرك فيها، مش بالضرورة السرعة مرة واحدة. حاجات كتير من هذا القبيل بتدخل في الأحكام اللي بتقدمها لنا البيانات واللي بتقدمها لنا الجداول واللي بتقدمها لنا الرسوم البيانية. وأنا يمكن أول ما بدأت أرجع كنت بكتب بانتظام وقت المتابعات اللي كانت بتتم في الحركة اللي بتتم في الأسواق، إن هي خليك قريب من البيانات. أنا ما كانش منها هدفي منها إن أنت تبقى قريب من حاجة اللي أنت مش عارفها، لكن كان هدفي منها إن أنت مع الوقت تبقى عارف إن إحنا هنحتاج نتكلم على البيانات، وان البيانات موضوع مهم جدا، وان هي عن طريق ان انت قاريها. بالمناسبه مش عن طريق قول لي اعمل ايه، لان دي اسوأ حاجه ممكن تسمعها في الاسواق او تسمعها من الاشخاص اللي بتاكد على العقلانيه في التفكير بالمناسبه.
اللي هو ازاي انا ممكن اكون راجل كويس في شغلي وبعمل كل حاجه كويس وبعدين اجيب فلوس واقوم قايل اصل فلان قال لي، اصل سمعت فيديو فقال لي. آه، امور مش طبيعيه. قال لك، طب قال لك سبب وانت اقتنعت بيه او هتتداول على هتتحرج على اساسه، اوكي. لكن قال لي اللي انا شايفه بقى كتير او بدات المحو، ان هو واحده من علامات الظهور المنتظم اللي بتحصل دلوقتي على وسائل التواصل الاجتماعي، هي استغلال لا عقلانية الناس في عرض الأمور بشكل لا عقلاني، وبالتالي تحريك مشاعرهم ناحيتك بدون عرض معرفة حقيقية على الناس. عشان كده أنا دايما برجو من الناس إنها تقيم المعرفة الحقيقية، لأن هي دي الحاجة اللي ممكن تضيف ليهم. الفيديو مقدمة أساسية للمجال كله. المجال كله اللي احنا هنشتغل فيه خلال فترة بالمناسبة هتاخد وقت طويل، لكن تراكميا هتعمل عملية تحسن منتظم إن شاء الله في الأداء بتاعكم. هنهي كده الفيديو الأول، وحاجة الفيديو الجاي هنتكلم فيه عن تاريخ الشموع اليابانية. موضوع شيق جدا، وهيساعدنا كتير في فهم كتير من الأمور. هرجع لكم كمان.